أحسن عليكم. يقول: هل يجوز للإمام شرب الماء أثناء الترويح بسبب سعال أو نحو ذلك؟ أجاز بعض السلف الشرب في النافلة، وتبعهم بعض الفقهاء، قالوا لأن النافلة أمرها يتسع والمقصود كثرتها، وقد يكون في الشرب إعانة على إطالتها وتكثيرها، لكن الذي عليه الأكثر هو منع الشرب أثناء الصلاة مطلقا، وهذا الراجع عندي أنه لا يشرب أثناء الصلاة، لا في نافلة ولا في فريضة. لعلنا نقتصر على هذا.